Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. ما تبهتوش برشا، اليوم دخلتي مش عادية، خاطر ضيفي اليوم ماهوش عادي. تعني لكم حاجة gaming. ضيفي اليوم يا جماعة أقوى gamer فيك يا تونس. ضيفي اليوم filmmaker، ضيفي اليوم video creator، ضيفي اليوم influencer عظيم، businessman، sportif، ثلاثة شركات عنده. ضيفي اليوم اسمه ما يخفيش عليكم، دراكو. Yo, what's up tout le monde? C'est Draco. Welcome to another motherfucker video, man. What? دراكو. Oui. الكلنا نعيطوا لك دراكو، mais اسمك بسام. Ouais. Donc شنو هي حكاية دراكو وور؟ مش نقول شنو حكاية بس. Bon، هو à la base c'est ال pseudonyme نتاعي دراكور، inspiré من jeu اسمها World of Warcraft، ال Lich King اللي لعبت فيها 4 سنين، اللي هي فيه فاليز. و d'ailleurs dédicace لجماعة ال WoW الكل، خاطر بالرسمي تربينا عليها وكبرنا عليها وبرشا فازات. So دراكور، دراكو هي من كلمة dragon، اللي هو créature، معناتها créature كبيرة و légendaire، مش اللي يجي نجم نقتلها في فازات قوية وكل تاع ال video games stuff وكل. War c'était ال classe نتاعي في ال jeu، classe guerrier، كنا نقولوا له war، فهمت؟ So voilà. دراكو، نعرف مرجتك، اما هكاك الباندا هكاك تعمل فيكم، هكاك تعمل فيكم في ماميشكا. برشكا. Donc انت عامل اينابس store. Ouais. اجابك ال digital والدنيا. والله شوف، انا à la base قريت 7 سنين lycée sportif، اللي هو collège و lycée. كنت نعمل athlétisme، العاب قويه، 14 عام athlétisme، وبعد 3 سنين rugby. Rugby oui، rugby راه ماهمش كلهم. لعبت الي معناتها اللي يجري وعج ما برشا. ميشكا ولات متوحشه، ريابي رده متوحشه. Voilà، so 3 سنين رجبي، ومن بعد قريت 5 سنين INEPS. قريت licence، معناتها خديت licence éducation physique وكذا، هذيك ال standard، وزدت عامين اخرين ماستر. واضح. Préparation physique. Donc طيشت امور sport الكل. Voilà، bac plus 5 لصقتهم في الحيط وتلهيت نلعب على ال PC وروقوا على البرامج. كي نقول لك ابطال ال digital، شنو يعني لك؟ نعلم ان احلو دوما. انت لا، بوكيمون هذيك، بوكيمون، لازمكش تغلط غلطه كيف هكا. استنيني، ابطال ال digital. بوكيمون حاجة. عالم ال digital. هذيك ابطال ال digital، وبوكيمون احلم دوما ان اكون صحيح. الافضل بين الجميع. لذا اجمعوا بوكيمون. Voilà. Donc دراكو. Oui. انت مغروم بالمونجا بصفة عامه، mais اني باش نسالك شنية اكثر غنية comique تحبها؟ Bon، ساعة فرق بين ال comique والمونجا وكل، اما اكثر غنية تعجبني tellement معناتها نقوم نشطح عليها، باش نسمعك déjà مقطع من الغنية ذي على ما يلزمك تشطح معايا. اكيد اكيد، نحن لهنا للشطيح والرديح للصباح. لمنادينا حين يبدو يختفي حين تلك إشارة باتمان. لا، مش هذه، داخل الشت. لمنادينا حين يختفي حين تلك إشارة باتمان. هاي هاي باتمان برا بالغادي يا وليدي، يمشي باتمان. دراكو، ال interview متاعي فما سؤال ما يفكهولي حد، اللي هو القلب. اوه قلبي. ايش نحواله؟ مش معناه احواله ساعة. يدق ولا ما يدقش؟ يدق ساعات، تركن زين، كل مرة كيفاش، مش c'est pas trop important الفايدة. ولا c'est pas trop. اسمع، الفايدة في النية، فهمتني؟ احكي لي، حاجات ما أبجد. ولا en couple؟ حاليا تو معناها في اللحظة هذه Si. Pour le moment اعزب. اعزب، وعلاش؟ Because. Because why؟ What's no, because هكاك اعزب pour le moment، just it's all about priorities. راه. تخليوش ال distraction كيما الفازات هذم هكا يبعدوكم على ال goals نتاعكم وعلى ال dreams نتاعكم، so work hard. لحظة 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 لحظه، donc انت ترى اللي الحب يبعدك على ال goals نتاعك؟ والله ça dépend من ال partner شكون. فما partner يهزك ورا الشمس، فما partner يطلعك القمرة، so it depends شكون معاك. صحيح، هذه نوافقك فيها. donc انت عشت قصة وصار لك هكا، apparemment صارت لك distraction. في عمري oui، صاروا لي برشا فازات، فنتعلموا عادي، راه في الدنيا هذه نغلطوا ونتعلموا. Maybe coming soon. Donc نتمنى لك دراكو تلقى Thank you. ال partner اللي تحبه. كل يوم نقرا في برجك اليوم. شنو برجك؟ ايوه، برجي الحوت بالرسمي. لو قداش؟ Le 8. Le 8 شنو هو؟ مارس. مارس، اقسم بالله le 8 مارس، والله le 8 مارس. مارس عيد المرأة. عيد المرأة، ما يصيرش. Nice. Very nice. باهي. تحية لبرج بالحوت الكل مولودين le 8 مارس. Le 8 مارس. Ouais. كان فما شكون مولود le 8 مارس يكتب لنا في ال commentaire، نحتفلوا جميع بعيد ميلادنا. نعملوا عيد ميلاداتنا مع بعضنا. لازمنا نحتفلوا بعيد ميلادنا مع بعضنا. هي هكا بقى ال consommation، نعملوا كل مع بعض. مشيت معاك. دراكو. Oui. قل لي شنو حكاية ال record اللي حطمته 48 heures live؟ اش قعدت تحكي معاهم؟ Oui. تعرف نهارتها انا قررت معناتها في ال période هذيك اني باش نعمل نطيح record نتاع 48 heures live stream على بعضه معناها، ونلعب video games على بعضه، ما تلعب برشا جوات، مش jeu من اثنين مش ما خمسه. رقدتش. هو pour être franc، هو ال live طوله 50 ساعه. علاش مش 48؟ خاطر فيت رقدت ساعتين، معناتها مش انا رقدت mais consciemment. لا، ال live معناتها عباد تفرج وانا راقد، خذبوني مت ولا نلعب. معناتها كي نتكا juste نحط راسي à peine نعمل لك c'est bon، c'est instantané ترقد معناها. وعندي صحابي يتفرجوا فيه في ال live، du coup يقاموا فيه بالتليفون، فهمتي؟ كي نص التليفون vibré، سامحوني يا جماعه. الساعتين اللي رقدتهم رجعتهم، وكان معناتها تو ال live stream تعمل ودخل تراند في اليوتيوب Gaming واليوتيوب وبرشا فازات. Wow. Yeah، جاوني حتى راديوات وانا في ال live يحكيوا معاي، قالوا لي صباح الخير، صباح الفل، وانا نهار نحن وقتاش تو، ولا بسكايب وكل. C'était expérience عالميه، ما ننصحكمش تعملوها. علاش؟ خاطر في الاخر النهار راقد من بعد. 16 ساعه، 16 ساعة قعدت راقد، و en fait tellement خفت بعد ال 50 ساعة وليت ما عادش نحس في شيء. معناتها ريت انت يبدا انسان عادي مش حاسس في شيء، وليت هكاكا، قلت اسمعني، يا فما خيط نحى يا فما حاجة quelque chose في، ارقد قبل ما نزيد ندخل في حيط اكثر. Challenge عربية فصحى، شكون اللي باش يواصل اكثر من صاحبه؟ يلا. ذهبت معك. دراكو. نعم، دراكو. دراكو، الآن لدي سؤال خطير. يا إلهي، تبا. نعم. سوف تذكر لي ما هي قناة اليوتيوب التونسية التي تحبها أكثر؟ يا إلهي، لا تحرجيني، لا تحرجيني، أنا لا أستطيع الإجابة على هذا السؤال. أجبني أجبني وإلا سأعاقبك. يا إلهي، ما هذا؟ انظري انظري، أنا لا أريد الفتنة، هذا سؤال غير من لا أستطيع الإجابة عليه. لا، تستطيع تستطيع. يا إلهي، القناة اليوتيوب التونسية. نعم. الحقيقة ليس هناك شخص محبذ أو قناة محبذة، لكن القليل من سيف خارج الموضوع، القليل من فيديوهاته وفقط. فيديوهات خارج الموضوع. خارج الموضوع، نعم. ماذا يعني لك ريابي؟ من هو ريابي؟ أنا لا أعرف ريابي. ألا تعرفه؟ شيء يؤكل؟ ماذا؟ شيء يشاهد على اليوتيوب. لا أعرف ريابي، لا أعرفه. كيف لا تعرف؟ لقد قال أنني أكرهه. لذلك لا أعرفه. قلت لا عرفته، بتاع القمر هذاك وزومبي وتونس واخر واحد هاي. عرفت، c'est bon. وخسرت challenge. رجعني. دراكو، بخلاف ال gaming انت plutôt بديت بال gaming. يا جماعة فاتت نص الليل، ما تاخذوش علينا في ال interview هذا. Donc chaîne YouTube نتاعك ما عادش gaming برك. Oui حصر. ما en fait بديت دراكوار gaming. اي. فوت ل 100,000 وليت دراكوار. دراكوار. ما تخافش اللي les abonnés نتاعك على خاطر ال gaming يهربوا vu que انت ما عادش تعمل في ال gaming؟ بالعكس، انا نقول باش يتزادوا vu que وليت نفيزي في حاجات اخرى اللي هما الفلوجات و film making و des vidéos كيف time travel، Area 51، hacking into the NASA، حاجات intéressantes، حاجات intéressantes، حاجات. اما par contre ال gaming، I'm a forever gamer، معناتها la preuve اني de temps en temps des live streams، صحيت، live stream نلعب ببجي، شلها فورتنايت، على شوية les jeux جدد، ساعات على تويتش. ال gaming هذاك c'est على طول معناتها. وقتاش تستدعاني على طرح؟ مرحبا، اش تلعب؟ ما نفهم شيء. فيفا برو، اش تلعب؟ اي jeu؟ هذوك نتاع الضرب هذوك، moi نبدا نلبز على بعض. ستريت فايتر، تحب تلعب ستريت فايتر؟ مشيت معاك، مشيت معاك، صح. ميريك صديق. So دراكو، what is the next step؟ So next step اليوتيوب channel هو انه نبيع قطايع نتاع gaming. So vu ال connaissances بتاعي في domaine ال gaming وكل وفي تركيب بيسيات وكل، قلت why not في بقعة انا نعمل des publicités d'autres brands، نعمل publicité لروحي، معناتها نبيع القطايع، نعرف ال community surtout شنو تحب وشنو ال PC هذا يخدم ال jeu X Y كذا، so نجم ننفع بالكدا ونستنفع، so voilà. دراكو. Oui. حضر لي روحك باش نسألك سؤال خطير. يا الهي. Suspense. انه الاحراج بعينه. باز احسن يوتيوبر تونسي. اللي سمي لك اسم يوتيوبرات توانسة وباش تختار منهم واحد، واحد اليمين الاخر. باهي. Donc سامحوني من توا. ياسين سندس ولا سامي الشافعي؟ لا عاد مع بعضهم. اي واحد فيهم. زوج صحابي. اي واحد فيهم. واحد فيهم. نجي زوز ما تي عليه. ياسين ولا سامي؟ تي عليه. ياسين ولا سامي؟ شوف، هو سامي ولد حومتي وياسين زملائي على اليوتيوب. Donc فهمتني، وصاحبي زاد بالكدا. Donc نلعبوا في دراغون بول كل. Donc سامي. سيف سين. سامي. سامي. اللي تختاروا انت مبروك، زوز صحابي. سامي ولا هاشم؟ سامي الشافعي ولا هاشم؟ قدوش معايا؟ فاش ساعة؟ فاش خير؟ اختار، تصرف امورك. سامي. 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 باهي، سامي ولا امين ليمي؟ سامي. عرفتك. باهي، سامي ولا سامي الدريدي؟ اوه مروب. زوز صحابي. سامي. واحد فيهم. شنو توا؟ باهي، سامي مروب الشافعي، شافعي سامي. واحد. الإمام شيء يحرقك إن شاء الله. سامي والله، سامي والله. سامي أنا اللي بعد هذاك. أنا هو. أنا هو. سامي، ما قلت لي سامي ولا سامي، قلت لك سامي. سامي مروب ولا سامي باش يغلطني الشافعي. سامي أنا هو. شوف، سامي ولد حومتي وفازات، وسامي الآخر يوتيوب صحاب، so نختار ولد حومتك. سامي. سامي الشافعي. Donc سامي الشافعي ولد حومته طاير، سامي برافو صديقنا. Donc ولا النصر؟ سامي الشافعي ولا النصر؟ انت déjà سامي مروب النصر كيف كيف. يلا تصرف. Donc سامي الشافعي. سامي الشافعي. سامي الحبش. اقسم بالله لعمري ريد، لعمري ريد. Oui. بيه سامي الشافعي والا بيكي؟ كيف؟ بيكي برجولة. بيكي. بيكي والا ريابي؟ صعيب برشا، معناها باش نقعد نخمم، mais vraiment alors là choix ياسر difficile ما بين بيكي وسامي وشيف نسيت اسمه، franchement je pense عندك réponse معناها. Donc بيكي طيرت الناس الكل وربحت ال challenge بتاعنا. قول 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 قول. دراكو. Oui. نورتني. Thank you very much، merci على l'invitation. Welcome welcome. Donc يا جماعة كان عجبتكم الفيديو نتاعنا. Leave like، فرقعوا ال like button وحطوا لنا في ال commentaire شنو رايكم وشكون تحبوا الضيف الجاي تجيبوه هو. Sinon فرقعوا ال like button، فرقعوا ال subscribe button، و surtout وصلوها ل 100,000 abonnés، خلينا تمشي اليوتيوب Next Step وبرشا فازات وكل. And yeah, enjoy the content. Yeah، باندا دايريس. لمتعتكم. I got broads in the.